لو اسعد، اكيد الدكتور قال لك ثلاث كلاوي. لك ما بس قال لي، لك شافهم بعينه بده ياكل الدود بالصورة، ثلاثة ثلاث كلاوي، وحدة هيك، وحدة هيك، وحدة عاملة هيك هاجمة. طب ليش ما قلت له يصورك من راسك لاخمصك؟ بلكي من كل شغله فيك طلع عندك ثلاثة. يا اخي صحيفة معجزات طبية، بس والله ما ظابطة. اسعد وثلاث كلاوي والله ما ظابطة، اكيد الدكتور غلطان. قلت له لا ما عيونك بقى حشو، قال غلطان، الدكتور بده يغلط. لا ما غلطان، بس هو قال لي انه هي شغله نادرة، يعني بكل القطر كلها ما فرق، لا انا لحالي مع ثلاثة، ثلاث كلاوي، وحدة هيك، وحدة وحدة عاملة هيك. 7 و6 وربع. لعبة كنك بحفظي انك كنك وما حدا قدك، لعبة ما يكون معي كلمة زيادة لحتى اطهر قفاك. ليش بتنباع؟ ولك لكان بتنباع هلا حسب تصريف الفيزيتا بالسوق العالمية، يعني ماتت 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 بتروح معك شيء 25 ألف ورقة. هذا إذا بعتها لواحد عادي هبور مثلك يعني. أما إذا تبرعت فيها لواحد غني غني يا محمد، إطاقة القدر بتنفتح لك وبعيشك هالغني فوق فوق فوق. بالله عكيفة، وليش تتبرع فيها لواح غني؟ الغني معه حق كلوة، يتبرع فيها لواح فقير ما معه حق كلوة. شو بدي احكي لك كلمة؟ لا اسلم قال لا لا اخوه، ما بالتبرع عفلناه وبلعنا المفتاح، تبرع ممنوع. بدي بيعه، بدي بيعه، بيع الكلية الثالثة اللي عاملة هيك وبطلع لفوق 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 لفوق. بالميتة 25 ألف. اسعد.